سلام لي زامبيسيوس، اخباركم؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى ان شاء الله تكونوا كاملين في احسن الاحوال وانتم كتشاهدوا الفيديو ديال اليوم. كيف كتشوفوا غتكون متنوعه وغتكون زوينه، وجيسبر انها تنال الاعجاب ديالكم. هذا هو المهم. بون، كيف وعدتكم انني بزاف ديال لي برودوي ولا اي حاجه خديتها نعطيكم الريفيو ديالها. ودائما كنبغي نفتح القوس ونقول الحاجه اللي كتوافقني انا راه ماشي ضروري توافق اي وحده. كل وحده على حسب لابو ديالها، على حسب سورتو على حسب الانتظارات ديالها من لو برودوي. كاين اللي كتبغي البرودوي يدير غير العمل ديالو صافي، كاين اللي كتبغيه اكثر من العمل ديالو، كاين اللي تري اكزيجونت. انا من طبعي انسانه اكزيجونت، داكشي علاش شي حاجه ما كتعجبني. ولكن اللي غادي نكون صريحه بالنسبه للمكياج وهادشي غادي نكون صريحه. اول حاجه اللي غادي نبدا لكم بها هو هاد دو شامبوان اللي كنت خديت، قلت لكم من المغازان اللي وريتكم. هذا سان برودوي سون سولفات سون سيليكون و سون بارابين. الريحه ديالو زوينه. نورمالمون لي برودوي اللي تيكونش فيهم سيليكون وكيكون فيه ما كيكونش فيهم سولفات ما تيكونوش موسو. هذا الي موسو زوين. في الغسيل ديالك كتحسي انا نهضر على انا وعلى بنتي. بالنسبه لي انا باسكو جي لابيتود تقريبا مده طويله هذه وانا كنستعمل البرودوي اللي كنت وريتكم ديال فيشي، اللي حتى هو ما فيه لا سيليكون لا سولفات لا بارابين. تعودت عليه في الاول، جاني صعيب ولكن خديته مع البوم ديالو ولفت عليه. دونك ملي خديت هذا سي فري كو بحال شعري عاود رجع كيتشاكك وهذا، ولكن غادي نعاود نصبر معاه حتى نولفو. شوفوا انا دابا نورمالمون ملي تصلوا خصكم ضروري ديروا الويل دو جوجوبا ولا الويل دو كوكو. فوالا هانتوما شوفوا الشعر كي كيكون شعري فريمون رطيب، ولكن فوالا هانتوما وكيكون صعيب في المشي. بالنسبه لبنتي مشيت انا وياها للحمام وديت ليها هذا اللي غادي نستعملوا ليها المره الثانيه. موسو غسل ليها شعرها مزيان، ولكن المشيط عرفتي كتسمعوا المشيط صعيب في المشيط. ملي جبتها للدار عاوتاني بغيت نمشطو لها سيتي ديفيسيل. خاص ضروري ديروا لهم واحد الزيت، واخا من لتحت الزيت. ما عمركم ما ديروا الزيت لي زانفون ديالكم هكا من الفوق، الزيت غير من هاد البلايص اللي تحتانيين اللي ما تيبغوش يتمشطوا. وفوالا هادشي اللي كاين. ولحد الان مقاومه معاها جوج المرات، هي باقا ما لاحظتيش حاجه. تقولي ماما شعري مشعكك بزاف مشطيلي. مي بغيت ما تبقاش تستعمل لي برودوي الاخرين صافي. هذا اللي غنبدا نستعمل انا وياها الى بيان. الثمن ديالو حتى هو مزيان بالنسبه للناس اللي ما تيقدروش يشريو لي برودوي لا كافيتين 100 درهم. هذا كنظن 79 درهم مزيان. وفيه شحال مليلتر فيك؟ غتكون مكتوبه غير انا مرات 250 في 250 مليلتر. وملي كتحلوه 6 موا عاد كتسدو. اي برودوي شريتو بقاو تردوا البال لهادي ملي تحلوه على شحال ترميوه. حيت شحال وحده كتقول لي حليت ان ايكران وعامين 3 سنين هو عندي. لا ما يمكنش. ان ايكران كتحليه خاصك تردي البال مع في لابواط. خاصك تردي البال في لابواط ماكسيموم كتكون 12 موا ماكسيموم. هادي غران ماكسيموم. فوالا البرودوي لي برودوي اللي خديت من جوميا وبغيت نبارطاجيهم معكم هو هذا ديال مايبيلين. فوالا لا بغيتو تسكرينيو. هذا ديال مايبيلين صراحه رائع، ولكن كنت كنتمنى شي كولور اللي تكون اخف من هادي. بالنسبه لهذا درتو شحال من مره، شوف راسي دابا في الميغوار. هو الي مات، واللي زوين فيه انه سون ترانسفير. يعني واخا كديري هكا ما كتعمريش، تاكلي ديري به اي حاجه وكيتمسح بصعوبه. بحال دابا لقيت غير ان بود كلينكس بغيتي تمسحيه لا خص ضروري يكون ديماكيان باش تمسحوه. غزال زوين سون ترانسفير مات. غير هو فونسي وقيل على حسب ما كولور دو بو جاني انا ان بو فونسي. باش كنخفو كيرجع ليا بحال هكا. معنا تنبغي نود كندير هذا ديال فلورمار. هذا كيدير شي 99 ولا 89 درهم فلورمار. فوالا هي لا كولور ديالو. دابا عاد عقت البارح في لافابو كيبان لي بحال هاد لا كولور هنا، وبنتي كانت داخله سد عليها الباب. بنتي رونات وهي كان غزال. انا ما تنحمش هكا العكوره يكونوا مرونين مجلخين من الجناب. بون الا عندكم شي فرات صغيورات تقدروا تردوا مع البال. هذا كنديرو هو الاول، ومن بعد كندير فوق منه هذا كنديرو غير لتحت. ملي كيتخلط كيرجع مزيان. بالنسبه للكحل انا دابيتود كيعجبني نكحل بالازرق، ما حطوتش هنا. كيعجبني نكحل باللون الازرق. مي هذا ديال ميبيلين هذا راه كنستعملو دي زاني. تنشري لو نوار فيه
فيه لو نوار فيه حتى لو بلو. هذا راه كيتباع في باغتون ديال مايبيلين، كناخذو من سورتو من مرجان. دابا لقيتو في جوميا بريسك بلو ميم بري، ما عقلتش شي 30 درهم وقيل، لا 36 المهم شي حاجه في جوميا، لان راكم عارفين جوميا دايرين تخفيضات بالنسبه لي برودوي دو مارك اللي كاينين تما عندهم بوتيك اوفيسيال ديالهم. هذا كنصح السيدات انهم ياخذوا. بالنسبه اللي غيقولوا لي واش كيبيع ولا ما كيبيعش، كيدير يعني تيهبط لكم هنا في لي سيغن وتيرجعوا كيبانوا برونونسيو معيقين، هذاك الشيء على حسب العرق. بالنسبه لي انا واحد انا من الناس اللي تيعرقوا، يعني دغيا شويه تيدي عليا ودغيا تنسى راسي كنبدا كنحك عينيا كنجلخهم. بون انا دائما ملي تندير هذا الكحل كنجرب مع هاد الشريطه هنايا بحال كندير به حتى الايلاينر. فوالا هذه زعما ما تكنيك ا موا. وبالنسبه لونتي سيرم ديرنييرمون جوتيليز هاد فيتمي ديال ميبيلين il est bien. انا ما كنتسناش دائما من لونتي سيرن انه يكاموفلي 100% لي سيرن، سي با بوسيبل. مي il est bien il fait son travail. بالنسبه للناس اللي بعض المرات كيفيقوا الصباح تيبغيو يديروا لا فوندوتان حتى شي حاجه، تيبغيو يديروا غير شويه من لونتي سيرن هنا ولا هنا ولا هنا، صافي راه كيقضي الخدمه ديالو il est bien. بالنسبه لي انا جاني بحالو بحال ديال فلورمار، بالنسبه للثمن ديالو ما بقيتش عاقله، ولكن جاني بحالو بحال فلورمار. فوالا هادشي اللي كنت باغي نهضر لكم عليه. دابا كتكملوا معايا لا روتين ديالي اللي جيسبر انها تعجبكم. وهذه هي التتمه ديال لا كوموند اللي كنت خديت من جوميا. كان خاصني البرودوي اللي كنغسل به اللي كنستعمل في لافيسيل، وخاصني البرودوي دغانساج ولا داك الماء اللي كنديرو اللي كيتسمى الملمع، ولا البرودوي هكا اللي كنستعملو. راكم عارفين لافيسيل كنستعملو جوج الحاجات، اما لي طابليت مع هاد البرودوي دغانساج، ولا كنستعملو البرودوي هكا اللي كيكون ليكيد. بالنسبه لهاد البرودوي دغانساج بزاف الناس كيعوضوه، فوالا هذا هو لو جيل، الناس كيعوضوه بالخل. انا بصراحه ما تيقديش تيخرجوا لي الماء حالتهم. بالنسبه لهادو لي طابليت، هذا لو جيل خديت جوج من لو جيل، جوج من البرودوي، جوج ديال الملمع. فوالا هكا انا حطيتهم الفوق. راكم عارفين لافيسيل ديالي حاطه فوق منها لو فوغ ديال الاعتماد. فوالا انا بالنسبه لهاد القريعه حليتهم من هذيك لابواط ديالها ودرتهم في هاد القريعه، سديت عليهم باش يبقاو هكا، يبقاو زعما مزيانين. مره كنستعمل هاد لي طابليت، مره كنستعمل لو برودوي، واحد هاد البرودوي اللي الملمع. صراحه هاد الملمع الا ما دارش المعان تيخرجوا ماشي ما مغسولينش، غير ما تيخرجوش تيلمعوا مزيان. فوالا بالنسبه للاثمنه ديالهم كانوا الاثمنه عاديه. لا سوبيرات اللي حدايا ما كانوش فيها، اضطريت انني نكومونديهم من جوميا، وقلت غادي ناخذ واحد اللهم ناخذ واحد الكميه اللي دير ليا مده طويله. فوالا هنا اول حاجه كنبدا بها، لان دائما كنخدم لافيسيل كنخدمها بالليل. صافي وكنفيق الصباح كنبدا اول حاجه اللي كنبدا بها انني كنخويها. كنخويها كنحيد من هذاك الشيء كامل اللي فيها. بالنسبه هاد الاولى غير لي كوفير، وكندير فيها شي حاجه هكا كانوا صغار، شي دي زاسيات هكا صغيورين ولا شي حاجه كنديرهم فيها. كما العاده دائما كنقول لكم نفعاتني ماشي شويه، نفعاتني بزاف، ما ندمتش على انني خديتها. كاينين اللي باثمنه قليله، ولكن انا ما ندمتش انني خديت هذه اللي هي غاليه وماركه مزيانه، حيت انا واحد انسانه شويه عنيفه بالنسبه للاشياء اللي تيكون رخيصه دغيا كنصفيها عليها. وهنا هاد لا شامبر ديالي كانت مقادده وكلشي، غير هي جات لانني كنت صبنت هاد ماشي الغلاف هذا اللي كتكون الماطله عندي، هاد الماطله ميديكال داكشي علاش عندي عاليه، وفوق منها كيدار هي الي فيرم، وفوق منها كيدار فوالا هذا كيتسد غير بالسلسله صوبته. وهنا كنكمل التصاويب ديال لا شومبر ديالي. بالنسبه لهاد لي هوس جداد اللي خديت، كنت كيف قلت لكم مشيت للبيم كنشري لي برودوي اللي كنستعمل، ولقيتهم تيبيعوهم ب10 ديال الدراهم. جاتني لا كاليتي ديالهم زوينه، بحال اللي دائما كنصحكم كنقول لكم راه كاينين في مرجان تيعملوا اونطر 10 و 12 درهم. دائما كنشري، فوالا هو اللون الثاني اللي خديت. دائما كنشري اون كولور اوني اللي هي لون واحد اللي كيجي ليا مع كلشي، ولا على حسب لي هوس ديال لي كوات اللي عندكم. بالنسبه انا عندي بيج، عندي هاد البلو عييت ما نقلب على هاد لي هوس، كانوا عندي بلو صراحه ما عرفتهمش فين طاروا. المهم غيكونوا مخشيين في شي قنت دابا نلقاهم. هنا غادي نكمل التصاويب ديال لا شومبر ديالي، او ميم طون قلت ما فيها باس انني ننصحكم ولا نعطيكم من على حسب انا كنتفرج وكنشوف وكنقرا بزاف الخبرات ديالي بالنسبه لغرف النوم. دائما غرفه النوم حاولوا ان يكونوا الستائر ولا الخميات ولا الريدويات يكونوا طوال، ما يكونوش هكا قصار. كيكونوا قصار كيديروا واحد المنظر اللي هو ما زوينش في لا شومبر. حاولوا ما تاخذوش لو لي وداك الشيء ديالو كامل، داك
بحال كنقولوا حنا انصامبل كلها مجموعه. اولا تيكونوا كبار بزاف، ثانيا ما بقاتش على مود، كيرجعوا البيت سي فري هما كيبينوا الفخامه، ولكن تيرجعوا داكشي قديم بزاف. دونك حاولوا تاخذوا كل حاجه بوحديتها حفاظا على لو ستيل. بحال دابا مثلا لو لي ولا لي طابل دو شوفي ماشي ضروري يكونوا كيشبهوا ليهم، غير هما يكونوا كيجيو معاهم، بحال دابا كانوا في البلون مثلا، لا كانوا في الباج. فوالا هادو هما النصائح اللي نقدر ننصحكم بهم. وبالنسبه لهاد لا كومود دائما كنقول لكم راهي كتهز بزاف، مزيانه. انا شحال وانا كنتسناها في التخفيض ديال ايكيا صراحه، ما عمرهم ما خفضوها من نهار بغيتها انا، داكشي علاش خديتها الطريف ديالها العاديه. فوالا هنا صوبت هاد لا شامبر، درت ليها المعطر اللي وريتكم شحال من مره ديال المسك، ما بغيتش نوريكم هاد المره لانني بارطاجيته معكم با مال دو فوا. هذه كانت هي الطريقه باش صوبتها، نظفت نقيت، قديت كل حاجه. بيانتو ان شاء الله غادي نبدل بزاف د الحاجات في لا شامبر لانني دغيا كنمل. ماشي ضروري الا بغيت نبدل نشري شي حاجه جديده، ولكن غير كنقلب حاجه من هنا نجيبها من هنا وهي ماشيه. وهنا طويت الحوايج دائما فيها واحد لابيتود، ملي كنطوي الحوايج كنخليهم في الصالون باش يحشموني باش دائما نبقى نشوفهم. الا هزيتهم وحطيتهم في لا شومبر كلشي كيبقاو تما محطوطين، كنحطهم هنا ومن تما كنرجعهم للبلاكارات ديالهم. بالنسبه لو صالون ديالي هو هذا صراحه، باقي قابض راسو، باقي هو هذاك. ودابا بغيت نهضر لكم على هاد الزرابي بما ان في بيم غادي يجيبوهم هاد المره. بالنسبه للزرابي زوينين، هادي بقات مزيانه لانها تصبنات في الدار، ولا كنمسحها دائما فانيش وكنقيها وكنخليها كتشمش، بقات مزيانه. لوطخ ما نقدرش نقول لكم انها خايبه، ولكن ديتها لافاج صبنوها ليا، جو سي با اين برودوي تستعملوها ولا ما بقاتش كتجيني زوينه. بالنسبه لسوغ لا طابل حيت بزاف د الحاجات اللي كانوا فوق منها، جاوني غير مرونينه. وفضلت انني ندير شي حاجه اللي تكون سامبل، شي حاجه اللي كتمتني، كيعجبني تو سكي سامبل. هاد الوريضات كاينين شي حاجات خديتهم من ايكيا، والاخرين كنت خديتهم من ساغا ديرنييرمون. كنظن انني بارطاجيتهم معكم. وبالنسبه هاد الفاز راه هو ارخص حاجه في ايكيا، تري سامبل، جات عاديه وبقات هاد الطبيله كتبان زوينه. جيتي توجور كونطر انني ندير اون ناب لهاد النوعيه ديال الطبالي، ولكن مؤخرا بقيت كنشوف الانستغرام بزاف الناس داروا دي ناب اللي بدلوا الشكل، فتا انا جاتني ليدي انني ناخذ اون ناب اللي تكون زوينه. غير باقا كنقلب عليها، وقولوا لي حتى نتوما الراي ديالكم. غندوزو للبارتي ديال الصالون ديالي الاخرى، وغادي نهضر لكم على هاد لو تابي. هاد لو تابي من نهار صبنتها في اللافاج وليت كتجيني بحال باهته، بحال قديمه، بحال مبهدله، سورتو فيها دوك الحفيرات، حتى لاسبيراتور كتمسح ليا بصعوبه. فوالا كانت هذه هي الفيديو ديال اليوم اللي كنتمنى انها تنال الاعجاب ديالكم. خليت لكم الراحه، كانت معكم ايمان، تشاو تشاو.